هذه الخطوة المباركة التي تقومون بها أيها المشايخ الكرام. العلم في الصغر كالنقش في الحجر، وهؤلاء الصغار المدعوون الذين تعلمونهم هذه العلوم الشرعية، هذا العمل لا يكون له قيمة في عالم الدنيا، وإنما قيمته عند الله، والقيمة التي تكون عند الله لا تقاس بثمن الدنيا. في حديث الآباء حينما كنا نسير واستأجرنا سيارة بقية الناس وقال من مكان إلى مكان، فنزل بعض مستأجرين هم من الديوانيين فأعطوا السائق أجرا فرفض الاستلام. حينئذ الديوانيون ثلاثة قالوا له أجرك على الله. فقلت للسائق أتعلم الذي قالوا لك وماذا دعوا لك؟ قال ما أعرف ماذا يقولون. قلت له إنهم يقولون أجرك على الله، أجرك من الله، والله يعطيك الأجر يوم القيامة وهو راض عنك يعطيك الجنة. ويحسن لما نحن نزلنا وسألنا عن هذه الأجر أيضا استقبلته وقال ادعوا لي بذلك الدعاء. الآن نقول لكم أنتم أجركم على الله. هذا العمل الذي تقومون به في تربية هؤلاء وتعليمهم هذه العلوم الشرعية، هذا لا يقابل بشيء في الدنيا. طبعا أنتم أكرمكم أيها الأساتذة الذين ترعون هؤلاء الناشئة. هؤلاء الناشئة غدا حينما يكونون في المجتمع صالحين ثوابه لكم. هداية هذا الإنسان لها قيمة عند الله. النبي يقول لعلي عليه السلام: يا علي، لئن هدى بك الله رجلا واحدا